السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في قناة أمولتي شانيل. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد الطلبيه ديال les plateaux ديال الحلوه. نخليكم مع الاشكال اللي صوبت في هذا البلاطو. اول شكل عندي صابلي هو هذا. كندير نصو ديال كاوكاو او لوز باش ما بغيتو تزينوه، والنص الاخر كيكون بالشكلاط. عندي هذا اللي فيه الشكلاط من الفوق، حتى هو كيتصاوب بالمكسرات. عندي هذا الشكل هذا ديال الساقيه اللي راه حطيته معكم في القناه. صابلي اخر على هذا الشكل هذا عادي، ما فيه لا شكلاط لا والو. وهذا حتى هو صابلي بالشكلاط، درتو بهذا اللون هذا على حسب السبوع ديال وليد. وعندي الصابلي وعندي الحلوة ديال السكر glacé. صافي غادي ندوز مباشرة باش غادي نديرهم في هاد البلاطوات هادو. مهم انا بغيت نوريكم غير كيفاش تستفوا الحلوة في البلاطو، وبنوريكم الاشكال، وفي نفس الوقت يعني اللي عجبو شي شكل يخليها ليا في les commentaires، يقول لي اش من شكل بغيتو نشارك معاكم. واخا اغلبية الاشكال راهم كاينين في القناة، بحال هاد الصابلي هذا، حلوة الساقيه، الفقاس، مرة باللوز مرة عادي، كل مرة باش كنديرو. والحلوه ديال السكر glacé اللي غنحطها هي اخر وحده في البلاطو، حتى هي راها مشاركاها معكم في القناة، غير فقط الطابع اللي مختلف هنايا. هذا الفيديو هذا راه ما درت فيه لا يعني لا مقادير لا حتى حاجة، فقط بغيت نشارك معكم الاشكال فقط. يعني نتوما اللي غتقولوا لي اين الشكل اللي بغيتو نحطو لكم في القناة. خلاص هاد الساقيه هذه راه يلاه حطيتها بالشرح التام المفصل، غتلقاو كاع المعلومات اللي غتحتاجو. كندير هنايا سطر بسطر، نتوما كتحكموا في عدد الحبات شحال بغيتو تحطوا في البلاطو على حسب عدد الافراد اللي عندكم. البلاطو راه كيهز الا درتوه هكا بالعرض كيهز لكم 7 ديال الاشكال، 7 ديال الاشكال، يعني هازهم البلاطو كافيهم. دائما يعني فاش كتكونوا دايرين شي صابلي بشي لوين بحال هكا كتحطوه هو الوسط، يعني مباشرة فاش كتشوف في البلاطو كيبان لك هذاك اللون، يعني كيثير انتباه، هو الوسطاني. يعني كديروا الالوان اللي كتكون بحال هكا كديروها في الوسط. صافي غادي نكمل يعني التستاف ديال باقي الاشكال. انا ما بغيتش نسرع هنا الفيديو باش يعني المبتدئات اولا اللي ما كيعرفوش يستفوا الحلوة هذه فرصة. صافي غادي نكمل التستاف وانتم غتشوفوا البلاطو كيفاش كيجي في الاخير. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد بحول الله ومع وصفه جديدة. وكيف قلت لكم الا بغيتوا شي شكل من هاد الاشكال خليوا لي في les commentaires، واخا نكون يعني حطيته الا ما فهمتوش شي حاجة نعاود نحطو بشرح اخر. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد كيف قلت لكم.